السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأخ أيوس. اليوم إن شاء الله عندنا واحد حلقة جديدة اللي هي كومون ريديجي ان تكست ارغيومونطاتيف، يعني كيفاش تكتب نص حجاجي. كما كتعرفوا هذا الدرس، هذه الليسون هذه عندها وزن ثقيل في لي زيكزامان ريجيونال، يعني ديما كتحط هاد الليسون هذه في لا برودكسيون كريت. الوغ تبعوا معنا، نبداو على بركة الله. كيسك ارغيومونتي؟ الوغ ارغيومونتي، l'argumenter, il y a l'objectif du discours argumentatif consiste à propos d'un thème, yani un sujet, de soutenir une thèse, yani un point de vue ou une opinion qui répond à une problématique. يعني الهدف l'objectif من الخطاب الحجاجي du discours argumentatif هو دعم de soutenir، هو دعم واحد الأطروحة، يعني واحد الرأي اللي كيجاوب على واحد الإشكالية معينة. Alors, il faut convaincre un adversaire, soit pour modifier son opinion ou son jugement. يعني خصك convaincre، يعني خصك تقنع. il faut convaincre، خصك تقنع الطرف الآخر، l'adversaire أو المخاطب، إما باش يبدل أو باش يشونجي في الرأي ديالو أو الحكم ديالو، أو لا كذلك باش تثبت بأن الرأي ديالك هو اللي صحيح ولا هو الصح. Alors quelques exemples pour mieux faire comprendre ces notions. بعض الأمثلة باش تفهم مزيان هاد المفاهيم. Alors بحال دابا مثلا البروبليماتيك، غنجي على شي السؤال، المهم حنا نعطيو بعض لي تيم ولا بعض لي سوجي. لو تابا مثلا، لو تابا، لي يوزاج دو تابا، استخدامات التبغ، الطابا et addiction، التبغ والإدمان. Alors une problématique est formulée sous forme d'une question à propos du thème. يعني فرضية أو لا باردون، يعني إشكالية كتكون على شكل واحد السؤال. مثلا le tabac est-il dangereux؟ هل التبغ خطير؟ Pourquoi les jeunes gens fument-ils؟ علاش الشباب كيكميو؟ دوك هكا امثله وصافي. Quels sont les usages du tabac؟ يعني شنو هما الاستخدامات ديال التبغ؟ الوغ هنا كيخصك تعطي واحد الجواب سي يقبل لك المخاطب وهذاك ما قبلوش، خصك تعطي دي زارغومون. هنا مثلا كيتقول له وي فيمي اي دونجورو، فيمي اي دونجورو toutefois la quantité alors etc. الوغ في الامتحان الوطني اولا في الفرض ما خصكش تحط له هاد وي فيمي اي دونجورو، خصك دير لي زارغومون، حيت ما كتعرفش الحكم ديال داك المصحح لا يصحح لك. واخا كان داك المصحح غادي يقول لك وي فيمي دونجورو متفق معاك، ولكن خصك ضروري تعطي لي زارغومون. الوغ خصك تعزز النص ديالك بدي زارغومون. الوغ حنا نمشيو خلاصه. Argumenter, c'est donc définir la stratégie la plus efficace et la plus habile pour faire connaître sa position ou bien sa thèse de la faire admettre à un lecteur. يعني تحاجج هي واحد الاستراتيجي، هو دير واحد الاستراتيجي بلي افيكاس باش تقنع الطرف الاخر. اذا هذا هكا كتعريف الحجاج. اذا انتبهوا معايا دابا في هذه الفقره هذه، هادو هما لي زاستيس ولا اساس باش تبنيو نص حجاجي. راه très facile، ساهل هادشي، راه ما فيه والو. Alors première étape، lisez attentivement et à plusieurs reprises le sujet proposé. lisez attentivement يعني قرا لو تكست ديالك حتى تفهمو، قرا مره وجوج وثلاثه تتفهمو وتعرف شنو كاين في النص مزيان. الوغ من بعدا ايزولي لي مو كلي، كتجبد دوك الكلمات المفاتيح. من بعد لي زيدي بليز امبورطون، يعني الافكار ولا الافكار الاساسيه، اي بيان لي كونسيني. يعني كنظن هادي راه واضحه. باردون. دوزيام ايطاب، اون فوا لو سوجي بيان لو، يعني ملي غتقرا لو سوجي ديالك مزيان، بيان اناليزي، جوتي فوز ايدي او بريون. الوغ شوفوا، غتجبد لو بريون ديالك، غتمشي لاول حاجه. شنو هي اول حاجه؟ غادي تخلي واحد السطوره باش تكتب لانتروداكسيون اللي هي المقدمه. مثلا عطاوك بحال دابا في لا كونسيني
il y en a il y en a dans notre société plusieurs fumeurs. عندنا بزاف ديال الكماية. Alors est-il le tabac dangereux؟ هذا كمثال. يعني علاش كيهضر في هذا النص هذا؟ شنو هو ليدي كلي او لو مو كلي؟ هو لو طابا. الوغ غنديرو تعريف ديال لو طابا في لاتروديكسيون. الوغ كنقولو بحال مثلا لو طابا est une substance toxique dangereuse pour notre génération, pour le corps humain par exemple. الوغ كدير واحد المقدمه من بعد كطرح واحد السؤال، هذاك السؤال اللي عطاك في لاكونسيني بحال دابا قلت في لاكونسيني ايتي لو طابا دونجورو، كتعاود طرحو تما كتقول ايتي لو طابا دونجورو. باش في العرض كتعطي دوك لي زارغيومون و لي زيكزامبل. حنا غادي نجيو ان شاء الله لهادشي. ملي كتكتب المقدمه كتخلي بلاصه العرض، يعني العرض دابا حنا غادي نقول واش غدير في العرض. غادي تشيرشي لي زارغيومون بروبر ا سوتينير فوتر تيز. الوغ بحال مثلا انت موافق على لو طابا، غادي تجبد هذوك الحجج اللي غادي تدعم الراي ديالك او الموقف ديالك. فهمتيني؟ بحال دابا وي لو طابا ou bien non le tabac est très dangereux pour notre santé. pour notre santé. Alors pourquoi؟ خاصك دير لي زارغيومون قدامها باش تدعم به الموقف ديالك. pour chacun trouver au moins un exemple précis à développer. Alors شوف ملي كدير l'argument ديالك بحال دابا درتي في الاول وي جو سوي افيك لو طابا، درتي l'argument ديالك، درتي l'argument باسكو ولا الحجه ديالك. من بعد كتجبد واحد المثال من الحياه اليوميه مثلا، كتجبد واحد المثال وكديرو قدامه باش تحسز النص ديالك. من بعد classez vos arguments du moins convaincant au plus convaincant afin de donner de plus en plus de points à votre opinion. من بعد هادشي قبل هادشي راه كنديرو غير في البغيون كلاس، يعني خصك تحط لي زارغيمون ديالك من الاقل حجاجا للاكثر حجاجا باش داك الحجه ديالك تكون عندها وزن ثقيل في الاخر عند القارئ، عند ليكتور. الوغ اش قلنا دابا؟ لانتروداكسيون كتخرج جوج سطوره كتكتب لانتروداكسيون ديالك اللي هو تعريف ديال ديك الموكلي ولا على حساب شنو تحط لك في لاكونسيني. كتمشي للديفلوبمون. لو ديفلوبمون كتخلي دو ليني، كتحط لارغيومون ديالك ليكزومبل اولا بس بليطون كتحط لوبينيون ديالك، الموقف ديالك هو الاول واش انت معاه ولا لا، افيك ولا كونتر. من بعد لارغيومون، من بعد ليكزومبل، على الاقل دو زارغيومون، على الاقل 3 زارغيومون راه مزيانه، ولكن على الاقل 2 زارغيومون. كما قلت لكم لي زارغيومون غتحطوا من الاقل حجاجا للاكثر حجاجا باش في الاخر لو ليكتور كيكون عنده واحد يعني كتكون واحد الحجه ثقيله عليه. troisième étape organiser vos idées et élaborer un plan. يعني نظم الافكار ديالك وصمم واحد لو بلان. لو بلان راه هو قلت لكم، هو يلاه قلنا لكم لو بلان doit refléter une progression et être divisé en 2 ou 3 parties. يعني دابا لو ديفلوبمون اش كنديرو فيه لي زارغيومون. لارغيومون الاول كنمشيو واحد السطر وكنبداو نكتبو الوغ جو سوي افيك لو طابا، كدير لارغيومون ليكزومبل، من بعدا كتنقص السطر. يعني كداك الديفلوبمون كتقسموه على ثلاثه لي باراغراف. الديفلوبمون بوحدو كتقسمو على 3 لي باراغراف، كل باراغراف كدير فيه لو بوين دو فيو او بيان لوبينيون بلس لارغيومون بلس ليكزومبل، يعني باش كيكونوا داك لي زارغيومون باينين للقارئ وكيعطي واحد الجماليه يعني النص ديالك. من بعدا en écrivant vous mettrez dans le même paragraphe l'argument que vous devrez expliquer assez clairement et vos exemples que vous développez. Vous changez le paragraphe à chaque argument pour rendre votre devoir plus clair. Alors كما قلنا هنا en écrivant vous mettrez dans le même paragraphe l'argument que vous devrez expliquer assez clairement et vos exemples vous développez. Vous changerez le paragraphe à chaque argument. يعني كتشونجي لو باراغراف في كل حجه. يعني درتي الحجه الاولى ساليتيها درتي البوين دو فيو لارغيومون، من بعد ليكزومبل ساليتيها كتنقص عاوتاني كدير باراغراف صغير وهكذا. Alors quatrième étape au brouillon vous pouvez travailler les transitions, intégrer les connecteurs logiques ainsi que des mots de liaison pour marquer les différentes étapes. شوف
ملي غتكتب داك الباراغراف الصغير ديال الحجج، مثلا درتي لو بوين دو في ديالك، مثلا كدير من بعدا لارغيومون، كتدخل هاد لي كونيكتور سي بوندون لا نيوموا. مثلا alors je suis contre avec le tabac car درت l'argument ديالي، كدير نيوموا ولا سي بوندون ولا en effet il y en a plusieurs personnes qui ont de l'addiction etc. هذوك روابط منطقية ainsi que des mots de liaison pour marquer la différente étape. alors هذه مهمة. ملي كتحط الموقف ديالك، قبل ما تحط الموقف ديالك كدير، حنا دابا حفظناها قاعدة الموقف زائد بعدا لارغيومون الحجة بعدا ليكزومبل. الوغ قبل ما دير الموقف كدير هاد لي مود دو ليزون، بحال دابا درتي في الموقف الاول دابور، الموقف الثاني غدير فيه اونسويت، الموقف الثالث غدير فيه اونفان. بحال دابا مثلا كتبتي المقدمة، كتكتب واحد السطر كتبين فيه اش غادي دير فهاد لو ديفلوبمون، من بعدا كتقول دابور je suis avec ou là je suis contre par le tabac. Ensuite le tabac a plusieurs ou bien le tabac cause plusieurs problèmes psychologiques. Enfin le tabac est une substance qui est toxique. alors هادشي هادو هما لي مود دو ليزون. ما بغيتش دير دابور لا انسيت اونفا، تقدر دير برومييرمون دوزيامون تروازيامون. الوغ هذا الشيء راه ساهل بزاف. نمشيو للسانكيام ايتاب. Cinquième étape, vous pouvez ensuite recopier l'introduction, puis après avoir sauté une ligne, recopier le développement. كما قلت لكم، من بعد ما تكتب l'introduction في الورقة التحرير ديالك كتنقص واحد الليني، كتخرج على لا مارج بدو ليني وكتكمل لو ديفلوبمون ديالك. n'oubliez pas de sauter des lignes entre chaque partie. ما تنساش، عندك تنسى ما تخليش واحد الليني، واحد السطر فارق ما بين الحجة والحجة. إداري أوليني chaque nouvelle idée c'est dire à chaque nouveau paragraphe. يعني كل ملي كدير الرأي ديالك من بعدو الحجة من بعدو الاكزامبل، كتسالي داك الاكزامبل كتخلي واحد لا لين كتمشي للايدي الثانية يعني الرأي الثاني، وبحال هكا. المهم 3 زيدي مزيانة كتكون مزيانة في لو تكست ارغيمونطاتيف. 2 زيدي المينيموم هو 2 زيدي. درتي اقل منه راه التكست ديالك غينقص القيمه ديالو، ولا نقصت القيمه ديال التكست راه غينقص لك حتى القيمه ديال التقييم ديال النقطه ديالك. الوغ سيتيام ايطاب ريديجي لا كونكلوزيون، خاصك دير واحد الخاتمه سي لي بيلون دي دوفوار il ouvre parfois sur un autre sujet. الوغ الخاتمه كتطرق يعني كتستخلص داكشي اللي درتي في داك الخلاصه داكشي اللي درتي في العرض ديالك. مثلا كتقول بان في الاخر مثلا لو طابا est une substance toxique, il cause plusieurs problèmes psychologiques et aussi problèmes sanitaires au niveau au niveau respiratoire ou bien au niveau sanglant etc. من بعد كدير واحد السؤال اللي كيفتح له واحد الموضوع اخر، في التحت كدير واحد السؤال باش القارئ او داك اللي غيصح ليك كتخليه يفكر في داك السؤال الاخر. من بعد هو السؤال هذا هو كيعطي جماليه للتكست. باغ اكزومبل كتقول له est-ce qu'il y en a des organisations qui luttent contre le tabac. واش كاينين شي منظمات اللي كيحاربوا لو طابا اولا على حسب انت شنو قال لك راسك. alors 8e étape c'est la relecture. profitez en pour relever les incohérences et les corriger puis vérifier l'orthographe. alors la 8e étape هي l'étape سهله. في الاخر كتراجع الموضوع ديالك حذاري من لي فوتو دورتوغراف حيت كتمشيو فيهم بزاف ديال النقط لي فوت دورتوغراف، و اوسي تنظموا العمل ديالكم. يعني بحال دابا درتي انتروداكسيون عريضه كونكلوزيون عريضه. اذا كنتمنوا تفهموا تستوعبوا هذا الدرس هذا. شكرا بزاف على المشاهده والتتبع ديالكم لينا. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه اخرى. سلامه.